السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل يطرح من طرف الإخوة والأخوات الذين لديهم حيرة وقلق فيما يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة. هل ممكن أنك مثلا تنصحنا بالهجرة إلى أمريكا؟ بنعم أم لا؟ إذا هنا سوف أفيدكم وسوف أنصحكم وسوف أجيبكم بالواضح وبصريح العبارة. في حالة أن وضعك في بلدك الأم جيد، تشتغل، مستقر ماديا، مستقر اجتماعيا إلى غير ذلك، فهنا ننصح بأن تظل في بلدك الأم. هنا نؤكد في حالة أنك مستقر وتتمتع بحقوقك مكتملة في بلدك الأم، العمل، وضعك الاجتماعي جيد، لديك مسكن مستقر إلى غير ذلك. هنا فالمسألة هي واضحة وتفي بالغرض. وضعك المعيشي في بلدك الأم جيد، هنا بالطبع أنصحك بأن تظل مستقرا في بلدك الأم. وهنا سوف ننتقل في حالة أنه وضعك غير جيد في بلدك الأم، أي أنك لست مستقرا ماديا اجتماعيا، عملك ربما غير مستقر إلى غير ذلك. هنا ننصحك بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لأجل تغيير وضعك من الحسن إلى الأحسن. هذا في حالة أنه تتوفر فيك الشروط للهجرة إلى الولايات المتحدة، لأنه إذا أردت أن تقدم على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فهناك أنواع من فئات التأشيرات التي تخول لك الدخول إلى أمريكا، ولكن هنا لازم أن نأخذ بعين الاعتبار كل فيزا بالطبع هي معنية بقانون، وهذا القانون لازم احترامه. فإن توفرت فيك الشروط مكتملة للتقديم على نوع من تأشيرة دخول إلى أمريكا، ممكن في حالة تريد أن تقدم على فيزا عمل أو فيزا دراسة بالولايات المتحدة أو القرعة الأمريكية، أو مثلا يقدم لك شخص مقيم بالولايات المتحدة من العائلة إلى غير ذلك، فهذا ممكن. وننصحك بالهجرة إلى أمريكا، وممكن أنك سوف تحسن وضعك جيدا من الحسن إلى الأحسن. إذن هناك فئتان. الفئة الأولى وضحنا بأنها في حالة أنها مستقرة، تشتغل في بلدها الأم وليس لديها مشكل في العيش إلى غير ذلك، فننصحها بأن تظل مستقرة في بلدها الأم. أما في حالة أن وضعك الاجتماعي غير جيد، عملك غير مستقر إلى غير ذلك، فننصح بالهجرة إلى الولايات المتحدة. وبالطبع الهجرة إلى أمريكا أو الدخول إلى الولايات المتحدة ليس بالعمل السهل والهين، ولازم أننا نبحث، وإن بحثتم سوف تجدوا. وبالطبع ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، لأننا وضحنا نقاط مهمة عن كيفية الدخول إلى الولايات المتحدة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق بهذه النقاط التي وضحتها لكم، ممكن أن تطرحوا الأسئلة عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا بأنني أجيب الكل بدون استثناء. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة عن النصيحة التي ممكن أن تشتغلوا عليها بضوابط، هذا لكي تمر أموركم إن شاء الله مستقبلا بخير وسلام. إذا الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع هي ممكن أنها تخدم المهاجر الذي يريد تحسين وضعه من الحسن إلى الأحسن، وبالطبع سوف يجد الملاذ الآمن. هناك فرص عمل متوفرة، وهناك 50 ولاية، اختر الولاية التي شئت، متزوج أو غير متزوج، لديك أبناء أو ليس لديك أبناء.
هنا توفرت فيك الشروط إن شاء الله، ممكن أنك تقدم على فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وممكن إن شاء الله تحسن من وضعكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك تساؤل كذلك يطرح فيما يتعلق بالإخوة الذين يريدون الدراسة بالولايات المتحدة الأمريكية، والتساؤل المطروح: هل ممكن أننا نغير فيزا دراسة من دراسة، أي فيزا دراسة، إلى فيزا يعني دائمة بالولايات المتحدة، أي إلى فيزا هجرة؟ إذن هنا نؤكد: في حالة أنك والحمد لله تحصلت على شهادة أو كفاءة عليا بالولايات المتحدة، ممكن أنك تشتغل على بحث عن عمل. في حالة مثلا وجدت رب العمل، يعني مدير شركة، ووجد بأنك تتوفر فيك الشروط للعمل عنده، ممكن أنه يشتغل لك على فيزا استقرار أو فيزا هجرة بالولايات المتحدة. إذن هنا بالطبع فيزا دراسة بأمريكا تختلف من شخص إلى شخص آخر. سوف نجد من يريد فقط التكوين بالولايات المتحدة على مهنة، ومنكم من يريد إكمال دراسته الجامعية لكي يتحصل على دكتوراه أو ماستر إلى غير ذلك. فهذا بالطبع لديه فرصة لكي يبحث، وبالطبع فإن بحث سوف يجد. وبالطبع فيزا دراسة لا تخول للحاصل عليها المكوث والإقامة الدائمة، إلا في حالة استثنائية سبق أن وضحناها لكم. في حالة أنكم تحصلتم على شهادة عليا بالولايات المتحدة، ممكن أنكم تبحثوا على مدير عمل، وبالطبع مدير عمل سوف يوفر لكم إن شاء الله ملاذ آمن للعمل، وممكن أنكم سوف تحولوا فيزا دراسة من فيزا دراسة إلى فيزا عمل بالولايات المتحدة. وبالطبع ممكن أنكم تتحصلوا على الإقامة الدائمة بأمريكا. وإن شاء الله سوف أتطرق لبرامج مهمة أشرح فيها هذه النقاط التي يتساءل عليها الإخوة الذين يريدون التقديم على فيزا دراسة إلى الولايات المتحدة. وبالطبع هذه البرامج سوف أقوم بتنزيلها حلقات، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. ننتقل إلى تساؤل كذلك آخر عن سبب رفض طلبات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا وضحنا سابقا عبر القناة بأنه رفض طلبات الهجرة إلى أمريكا له أسبابه، والأسباب هي متعددة ومختلفة، ذكرناها عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إليها، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر من الأسباب التي ممكن أنها تشكل على المقدم على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مشكلا، وبالطبع سوف يقع في المحظور، وبالطبع لن يتحصل على الفيزا. وسوف أذكر لكم من ضمن الأسباب التي ممكن أنها تحرمنا من التقديم على طلب هجرة إلى الولايات المتحدة، وتحرمنا من أننا ممكن أن نقدم مثلا على فيزا لغير الهجرة مستقبلا. من بين هذه الأسباب التزوير، ونزيد عليها التدليس يعني في الوثائق. هنا نؤكد كمثال: ممكن شخص مقدم على القرعة العشوائية الأمريكية وهو ليس لديه شهادة بكالوريا، وقام بتزوير يعني شهادة بكالوريا. اعلموا علم اليقين بأن هذا الشخص يوم الموعد والمقابلة سوف يجد بأنه ترفض له التأشيرة أمام ضابط الهجرة، وسوف يطرح التساؤل: لماذا؟ لأنه عمل ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة هو الاطلاع على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بملف الشخص المعني بالأمر، لأنه سوف يعرف بأن هذه الوثيقة أو هذه الشهادة التي قام هذا الشخص بإرفاقها معه يوم الموعد والمقابلة في ملفه هي مزورة. وبالطبع هنا سوف يستدعي من ضابط الهجرة أنه يرفض له التأشيرة 100%. إذن هنا على العموم كل من هو مقدم مثلا على لم شمل أو فيزا عمل أو فيزا سياحة، دراسة، علاج،
زيارة إلى غير ذلك، لازم المستندات نجدها ليس بها خلل، ليس بها شوائب، ليس بها مشاكل تزوير أو تدليس أو كذب. الكذب هنا في الأسئلة التي سوف تطرح عليكم لازم أن نجيب بصدق لكي تمر أموركم مرور الكرام. كذلك ممكن السجل الجنائي أو العدلي الذي يتعلق بالشخص المعني بطلبه في حالة وجد بأنه لديه مشكل جنائي أو في سجله العدلي، سوف ترفض له التأشيرة، لأن هناك ملف يطلب من المحكمة. هذا الملف يشهد على هذا الشخص، هل هو مقترف جريمة، هل سبق له أن خرق قانون هجرة، هل إلى غير ذلك من الأشياء. وهذا يتضح كذلك يوم الموعد والمقابلة في الوثيقة التي تطلب من الشخص المعني بطلبه. كذلك بالنسبة للملف الطبي، كذلك نفس الشيء في حالة أن الفحص الطبي اتضح للطبيب بأن هذا الشخص هو حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع هذا الملف سوف يشهد لهذا الشخص المعني بطلبه يوم الموعد والمقابلة. مثلا في حالة أنه حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة، سوف يطلع ضابط الهجرة على الملف الطبي، وعندما سوف يجد الخلل بالطبع سوف يرفض التأشيرة لهذا الشخص المعني بالأمر، لأن هناك أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة ولا تخول لحاملها الدخول إلى أمريكا. أما في حالة أننا وجدنا بأن هذا الشخص والحمد لله صحته يعني تمام، فهنا سوف يتحصل على التأشيرة بدون مشكل. وكذلك في حالة وجدنا هذا الشخص ينتمي مثلا إلى حزب سياسي محظور أو جماعات إرهابية إلى غير ذلك، هذا كذلك من الأسباب التي ترفض بها التأشيرة للشخص المعني بالأمر. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة في برنامج اليوم، وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن طرحوها عبر تعليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، ورمضان مبارك عليكم جميعا، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.